نصلي على رسوله الكريم وبعد. أيها الجمع الحضور وحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا أمير القادري، الطالب في المستوى السادس. أريد أن ألقي أمامكم كلمات حول موضوع الإسلام دين الأمن. الأمن في الدنيا نعمة من النعم الكبرى التي من الله بها على عباده المؤمنين الصالحين، فهو سبيل للراحة والطمأنينة وطريق للرخاء والاستقرار. قال تعالى: فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. سورة قريش، سورة رقم 106، آية رقم 3 و4. إن الأمن الذي وعد الله به رسوله الكريم صلى الله عليه وسلم وعباده المؤمنين الذين يعملون الصالحات لا يقدر بثمن في حياة الأفراد والشعوب، فهو سبب السعادة والاستقرار. قال تعالى: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. سورة النحل، سورة رقم 16، آية رقم 112. حرم الله سبحانه وتعالى نفس المؤمن على صاحبها وحرمها على غيره من البشر، فلا يجوز الاعتداء عليها وقتلها أو إيذاؤها، وجعل عقوبة من يقتلها النار في الآخرة تكريما وصيانة لهذه النفس البشرية. قال تعالى: ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم في خطبة الوداع: أيها الناس، إن دماءكم وأموالكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا. وكرم الإسلام الإنسان تكريما عظيما واهتم بحفظ حقوقه فقال: من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. سورة المائدة، سورة رقم 5، آية رقم 32. والإسلام لم يترك صغيرة ولا كبيرة من سلوك العباد إلا وضع لها قواعد وأسسا تتفق مع مصلحة الفرد والجماعة، سواء كان هذا السلوك عبادة أم معاملة. لقد أراد الله سبحانه وتعالى بهذا الأمن الشامل حياة كريمة للفرد والجماعة، حياة آمنة مطمئنة لا يعكرها سلوك العابثين والمنحرفين. فقرر الخالق لكل عمل مخل بأمن الفرد والجماعة عقوبة رادعة لمن لا يمتثل بأوامر الله ولا ينتهي بنواهيه، فجعل حد القصاص للقاتل المتعمد. قال تعالى: ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب. سورة البقرة، سورة رقم 2، آية رقم 179. وهكذا يتحقق الأمن لكل فرد من أفراد البشرية. اللهم ارزقنا الأمن والاطمئنان في الدنيا والآخرة. وأخيرا أدعو الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضاه. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.